لا، واش أنت الارقام محامي؟ وفين العنوان؟ واش انت محامي؟ لا، انا معلم. لا، كنت معلم. أرجوكم، أرجوكم. واش الملف هذا راه اللي ماشي عندك حوار. مشروع في سي بن الصحافة؟ كيران، سي بن كيران. واش كتدخل ال site؟ تدخل ال site. لا، ما كنعرفش l'informatique. ودخل ال site. سي بن كيران، سي بن كيران. ديالكم المحامي. سي بن كيران، سي وهبي، سي بن كيران، سي وهبي، هذا المشهد هو الذي ينفر المغاربة من السياسة. هذا المشهد هو الذي ينفر المغاربة من السياسه. ارجوك سي وهبي، انا لا، اسمح لي، اسمح لي، الله يخليك. لا، اسمح لي، لا. واذا كان عندك تعليق على السيري مرحبا، انا ولكن ما يقولكش انت امين عام العدالة والتنميه، انت امين عام حزب العدالة والتنميه. الله يخليك فهمك السي اش وهبي. كتقول. ايوا خاصك تفهمني. والله يجعل البركه. ايوا انا ما هذا شغلك. أنا ما- هذا شغلك السي. لا، انت غير ما تدي اكثر من حقك. سي وهبي، ارجوك سي وهبي، ارجوك، ارجوك سي وهبي، سي وهبي. انا ما غنسمع لكش لهذا السي الجواب، ما وهبي. غنصوتوكش سي عليه وهبي. لان غنتبع هذه السيدة هي اللي اسمح لي يا كتحكم سي بيني بن كيران. وبينك. وهذيك راه قمعتيها، قلت لا، عطوني دقيقه، الله راه يخليكم. ماشي هي ما طلبتش منك تدافع عليها واخا. ارجوك سي وهبي، سي وهبي، بحال راه الديمقراطية. سي وهبي، سي أيوا، وهبي، شتي يعني دابا المغاربة زوجتي ليسوا كدابة. مهتمين نهائيا بهذا التجاذب الحوار بينكما. وما بغيتش نحو نقول حاجة آخر. اخرى، راكي عارفه، عرفتي شكون اللي كان اليوم خصو يجي يحضر معايا؟ فهمنا عرفتي شكون الجملة. اللي كان خصو يجي سي بن يحضر كيران. واعتذر. فهمنا الجمله، سي بن كيران، فهمنا لا، الجمله. اريد في دابا جمله. الخمسة قالوا لي عاد جابوك. لا، غير سمحتي أن لا، غير الحزب لا سمحتي، لا لن سمحتي يجنح. لا لا سمحتي، لا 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 سمحتي. البرنامج. ما يقول لي جابوك، اسمح سي لي، وهبي. يقول لي جابوك. سي وهبي، سي بن أرجوك. كيران، لا اسمح لك، لا اسمح لي، لا اسمح لي. ارجوكم. انا ارجوكم. كنعرف الدكتور الخطيب، الله يوليه برحمة سي وهبي. الله، وما عرفت كيفاش جابك، هذاك شغلت معاه. سي وهبي، الله يخليك سي وهبي. ما نرجعوش للتاريخ. هذا حين نصوتوا عليك، كفي عليك، غنصوتوا عليك بلا ما دير الحملة الانتخابية هذا. غتصوت الله عليا. يخليك، نتكلموا على التحالفات. غادي نصوت عليك. نتكلموا على ولا صوت عليا، التحالفات. هي ارجوك قضية سي وشي. وهبي. يا القضية ماشي هي. كتصيفطوا رسائل: حنا ديمقراطيين، حنا بغينا نديروا انتخابات، حنا كذا، حنا كذا، حنا كذا، حنا عندنا مشاكل، حنا ماشي كتقول اسي بن كيران، كتقول لا، كنقول داكشي اللي كنقول انا، ماشي داكشي اللي كتقول انت. لا، اللي كتقول انت، كتقول حنا حنا كذا، حنا كذا. وانت كذا كذا. لان اللي قلتو ما غاديش تقتنع بانه داكشي اللي قلتو. طيب سي وهبي، كمل الفكرة ديالك، الله يخليك سي وهبي. واش المنتخبين ديال العدالة والتنمية ما كيشدوش الرشوه؟ واحد. بالكره. لا، شكون ديال ميدلت؟ وريني بالكرة من عند من شد الرشوه. لا، داك ملف كنعرفو انا. لا، كتعرفو؟ لا، كنت شي محامي. لا، غير بلاتي، واش كنتي محامي حصلتي رشوة على بالكره؟ بالذكر على الملف، جبدوا الملف. لا، جبدو. نجبدو. انا كنطلب منك. كيفاش خدا محل؟ قول لي واش خدا الرشوه؟ واش خدا الرشوه؟ خدا الارض. وبين ودار dérogation لراسو. اسمح لي يا أستاذ. وراه في 260 جريمه. نعطي تعقيب للسي وهبي بعجاله في السي بن موضوع كيران لانه المرجعية. ما استطاعش نفصل السي بن كيران الحزب السياسي الشعب المغربي. كيتكلم على نفسه انه هو الشعب المغربي، وكيتكلم على الشعب المغربي هو نفسه. لا، حتى حنا مجتمع ديالنا، وهذا المجتمع كيدافع ثم حزب. ثانيا، في التقديم ديالكم اللي قلتوا عليه السي بن كيران امين عام العدالة والتنميه، هو امين عام حزب العدالة والتنميه. العدالة عندها امين ديالها والتنمية عندها امين ديالها. لا، هو حزب. والعدالة وكون حزب. سي وهبي، قولي حنا امين عام قصدنا حزب. يعني وسميت المعنى حزب. كان واضحا سي وهبي. والامين ديال التنميه. أن من العدالة هو القاضي الذي يؤمن تطبيق القانون، وأن التنمية شي واحد آخر. ولكن ما يقولكش أنت أمين عام العدالة والتنمية، أنت أمين عام حزب العدالة والتنمية السي بن كيران. والله يجعل البركه. إيوا أنا ما هذا شغلك. أنا ما- هذا شغلك السي. لا، أنت أنت هذا غير ما شغلك. تدي أكثر من حقك. لا، سي لا، وهبي، لا، لا، سي وهبي، الله يخليك، الفكرة سي على وهبي. المجتمع المغربي. سي وهبي، الله يخليك. باش تدخل الاسلام. سي وهبي، هذه هضره هذه. سي وهبي، الله انا ما يخليك، قطعتك الفكرة السي سي بن كيران، وهبي. قلت اللي بغيتي. غير لا، غير نختلف انا وياك وتقطع تفضل ما سي عرفت. وهبي. الله يخليك فهمك سي اش وهبي. كتقول. ايوا خاصك تفهمني. وا دابا تسكت بقى. سي وهبي، تفضل سي وما وهبي. غاديش حق قطع لي. سي وهبي، ارجوك، الفكرة سي. سمحت لي تفضل. نكمل تفضل. وجهه نظري. تفضل الله سيدي. يجزيك بخير. ثانيا، السي بن كيران تيقول بانه الشرعية ديالو هو انه الجميع ساكنين والذي يتكلم. الا كنت كتسمع لنفسك فقط بوحدك، كتسمع لنفسك، اما الشعب المغربي راه كيسمع للجميع، وحتى واحد ما ساكن، كل واحد يعبر عن رايه. انما فقط كاين الازدواجيه، ونعطيك انا الازدواجيه ديال الحزب فين كاينه. قلت انكم ديمقراطيين، مزيان، ولكن حيت جا الدستور تدخلتم وهددتم بانكم ستصوتون ضد الدستور اذا لم كذلك شككتم في مجموعة من الاحداث الوطنية وقلتم بانه 20 فبراير اركانا، عفوا اركانا، قضية ماي، وقلتم رغم ان المؤسسات الرسمية والمؤسسات القضائية اعطت الراي ديالها. قلتم كذا. اللي ملاحظ هو ان الازدواجيه كلما تحدثنا عن في نقدنا لمؤسسة حزب العدالة والتنميه، اما كتقولوا بان الاسلام مهدد، اما كتقولوا بان هاد الناس هادو راه كيكذبوا على الملكيه. خصنا نختلفوا معكم وما يمكن لكمش تقمعوا هذا الاختلاف. بدعوى انكم راه مزيانين مع الملكية وانه راه الناس راه حنا معنا، حتى واحد ما قال لكم عندكم مشكل مع الملكية. اللي تقال لكم عندكم مشكل في الخلاف السياسي موجود داخل الشعب المغربي، اللي من حقهم يبداو برايهم مخالف رايكم السي بن كيران. صحيح. لهذا فهذه القضية ديال الملكية وحنا بوحدنا كندافعوا على الاسلام وان الشعب المغربي راه كيدافع على نفسه بالاسلام وكذا، الشعب المغربي صوت عليك وصوت على حزب الاتحاد الاشتراكي وصوت على الدولة الاشتراكية وصوت، وما يمكنش تنكر هذه المسالة هذه. انتم لا تمثلون 100% في المغرب. طيب. انتم تمثلون واحد القسم. سي وهبي، خلينا نستمعوا. اعطيني غير خلينا نستمعوا، لا نستمعوا للسي بن كيران في تعقيب على ما قلتم. بغيت نسول. نستمعوا للسي بن كيران في تعقيب على ما قاله السي وهبي. الله يخليك. عندي غير واحد الفكرة. لا، غادي نرجعوا للموضوع السي وهبي، حنا راه مازلنا نتكلم عن المرجعية. لا، غير بغيت نفتكر في هذه القضية النهضة اللي جات. لا، قضية النهضة. الاستاذة النهضة اول ما الجملة. سي وهبي، ارجوك ارجوك سي وهبي. انا ما غنسمعلكش لهذا الجواب، ما غنصوتوكش عليه، لان غنتبع هاد السيدة هي اللي كتحكم بيني وبين. وهذيك راه قمعتيها. لا لا، عطوني دقيقة الله يخليكم. ماشي هي ما طلبتش منك تدافع عليها واخا. ارجوك سي وهبي، سي وهبي، راه سي وهبي، سي وهبي، يعني المغاربة ليسوا مهتمين نهائيا بهذا التجاذب الحوار بينكما. المغاربة يشاهدون هذه الحلقة حتى تكون لهم اجوبه مقنعة حول ما يحكيه لنا السي بن كيران في هذا البلاطو. الله يخليكم، الله يخليكم. حزب ما بغيتش نقول حاجة اخرى، راكي عارفه، عرفتي شكون اللي كان اليوم خصو يجي يحضر معايا. فهمنا. عرفتي شكون اللي كان خصو يجي يحضر. بن كيران، فهمنا الجملة. سي بن كيران، فهمنا الجمله. اريد في جمله. خمسة قالوا لي عاد جابوك. الله يخليك سي بن كيران، سي بن كيران، سي بن كيران، الله يخليك. ما الضامن سي بن كيران، سي بن كيران، ما الضامن اليوم؟ لا غير سمحتي، ان الحزب لا سمحتي، لا سمحتي، لا لا سمحتي، لا سمحتي، ما يقولهاش جابوك، اسمح لي، ما يقولهاش جابوك. سي بن كيران، لا اسمح لك، لا اسمح لي، لا اسمح لي. من حق، من حق السي بن كيران يقول اللي بغى. لا ولكن انت من حق السي بن كيران يقول اللي بغى، ولكن من حقه اطلاقا انه يتهجم على الناس اولا. ثانيا بغى يدير الدعاية الانتخابية، هذا حقه. لا سي بن كيران، ولكن اسمح لي، اسمح لي، ولكن ما يبقاش يشيطن الناس او يعطيهم يسخرهم. انا ما كيجيبني حد، انا مخلوق من الله والله. سي وهبي، نحن في وما كتملك حتى شي شرعية انت باش تقول هذا جابوه. لا، انا ما جابوه، ما عنديش شرعية، ما نعطيك. انت يمكن يكون جابوك رئيس حزب، ولكن انا ما جابونيش. انا جابتني الاصوات. انا ما عرفتش جابك رئيس حزب، ولكن انا ما جابونيش. ارجوكم ارجوكم ارجوكم. انا كنعرف الدكتور الخطيب الله يوليه برحمة الله، وما عرفتش كيفاش جابك، هذاك شغلت معاه. سي وهبي، الله يخليك سي وهبي، ما نرجعوش للتاريخ. هذا حوار تلفزي، وسي بن كيران، لا، نحن هنا لنناقش سي بن كيران وليس ليقوم بحملته الانتخابية اللي مازال ما بداتش. ما التحالف وجهه نظره، ولكن ليس من الديمقراطية باش نعيط للمستشار جلاله الملك نقول له دير ذاك الفصل، ندخل للاستفتاء الدستوري وندافع على وجهه نظري، وما يمشي ماشي من الديمقراطية نهز التليفون نعيط لشي واحد ونقول له انا كنهدد. سي وهبي، الله يخليك، حنا كنتكلموا على التحالفات، نتكلموا على التحالفات. السي وهبي، ما تقاطعنيش، ما تقاطعنيش، ما تقاطعنيش. نتكلم عن التحالفات السي وهبي. غنجاوبك على خاطر غادي نصوتوا عليك، غنصوتوا عليك بلا ما دير الحملة الانتخابية هنا. السي وهبي، كنتكلموا على التحالفات. غتصوت عليا. الله يخليك، نتكلموا على التحالفات. غادي نصوت عليك. نتكلموا على التحالفات، ارجوك السي وهبي. لا، هي القضية ماشي هي. على كل، العنصر الثاني اللي بغيت نقول، على كل حال يمكن نكون قنعتك. على كل، المسالة الثانية نشوف في الاخر البرنامج. المسالة الثانية اللي بغيت نقول، استمعنا واحد النائب برلماني تيقول بان هذه الحكومة ارتكبت جريمة حينما سحبت قانون المالية. انا عندي وجهه نظر قانوني، وزارة المالية اخر اجل ديالها هو 30 ديسمبر، كنا ننتظروا حتى 30 ديسمبر، الا ما تقدمت ديك الساعة نتناقشوا. ولكن قال الحكومة هربات وهذه الحكومة فعلت، وهذه الحكومة اللي فيها القيادة هي حزب الاستقلال، هي اللي كتغازلكم اليوم كتغازلوها، هي اللي كتصيفطوا لها الرسائل وكيقول لك عباس الفاسي بعد 5 سنوات يقول لك اللي قرب لنا هما العدالة والتنمية، وانتم كتقولوا حتى حنا هما اللي قرب لنا لان الدين الاسلامي وعلى الفاسي والنقد الذاتي الى اخره. هذه الازدواجيه هذه ديال انه السي بن كيران يبعث برسائل الود والعشق الى القصر، والقيادة الاخرى اللي تحته تقدم جميع ما النقد ذلك او ما لا يتوافق مع ذلك. القصر شنو علاقته بهذه القضية اللي قلتي ديال سحب القانون؟ نعم. سي وهبي، سي وهبي، القصر ما فهمتش انا، غير القصر انا مستعد نهضر عليه، غير قول لي شنو علاقته ولا غير ما فهمتش شنو علاقته. النموذج انا ما كنعطيكش العلاقة، تنقول لك النموذج ديالكم السي بن كيران، هذيك الزواج اللي هضرت عليه مازال كديروها في جميع الاحوال، كتصيفطوا رسائل حنا ديمقراطيين، حنا بغينا نديروا انتخابات، حنا كذا حنا كذا حنا كذا، حنا عندنا مشاكل، حنا ماشي كتقول السي بن كيران. كتقول لا، بان كنقول داكشي اللي كنقول انا، ماشي داكشي اللي كتقول انت. لا، اللي كتقول انت، كتقول.